نداء لكل القائمين على سبيس تون، ارجوكم ما تضيعوش الفرصه دي من ايديكم. طيب، ورجعت لكم فيديو جديد على القناه، وفي الفيديو ده هتعرف كل حاجه انت محتاج تعرفها عن عوده انمي دراجون بول سوبر، البروجكتس المقترحه، عدد الحلقات، مواعيد العرض، الاخبار المؤكده والتسريبات الغير مؤكده لكنها انتشرت كتير جدا الفتره اللي فاتت، وطبعا اقتراح وتمني ان سبيس تون تغتنم الفرصه وتدبلج العمل ده، لان الفتره الجايه دي هتبقى منجم ذهب للكل بلا استثناء. لكن وكالعاده قبل ما نبدا الفيديو ما تنسوش اهم 4 حاجات: ما تنساش اللايك والسبسكرايب، وما تنساش زر الاعجاب والاشتراك في القناه. طيب هتقولوا لي ليه يا سمباي اتاخرت كل ده على ما تنزل لنا الفيديو؟ خلاص الاخبار انتشرت بقالها فتره، لان انا ما بحبش اتكلم عن حاجه غير وانا متاكد منها قوي، غير لما اشوفها من كذا مصدر، وغير وانا شارب المحتوى اللي انا بتكلم عنه. وعدت فتره ونزلت اخبار اصلا جديده اكتر من اللي كانت نازله من فتره، من اسبوع، من وقت ما الناس كلها اتكلمت عن الفيديو. فعشان كده لميت لكم كل حاجه وهنبتدي نفصص سوا تفصيله تفصيله. اول حاجه بس عشان نحطها على جنب، احنا بنتكلم في الارت ستايل. احنا عندنا دلوقتي 2 بروجكتس: الريميكس مش ريميك واحد، الريميكس المقترحه لدراجون بول سوبر الانمي اللي اوريدي نزل، والجالاكتيك باترول ارك اللي هو الارك بتاع مورو اللي لسه هينزل، يعني ممكن سنه 28، يا في اولها يا في نصها، وانا بقول انه في نصها بل وممكن في اخرها كمان، بسبب الاخبار اللي احنا لسه هنتكلم عنها دلوقتي. لو جينا للريميكس بتاعت الانمي وشفنا اللي احنا خدناه من دراجون بول سوبر بيرس من التريلر اللي نزل، هنلاقي ان هو واخد نفس الارت ستايل. خلوا بالكم معايا، الكاركتر ديزاين والارت ستايل بتاع دراجون بول سوبر الانمي. وايوه، هو مش هيبقى افلام، مش هتبقى مجموعه من افلام، هو هيبقى على فورمات انمي، مجموعه من الحلقات. حتى هو استخدم الكادرات بتاعت الانمي بالظبط، هيصحح ويعدل وينظف وينقح دراجون بول سوبر، وهيستخدم لك نفس الكادرات، نفس الكاركتر ديزاين. يعني ايه كاركتر ديزاين؟ لو تلاحظوا شكل جوكو، شكل وش جوكو في ارك فريزا مختلف عن وشه في ارك سيل، مختلف عن وشه في ارك ماجين بو، مختلف عن طريقه رسم وشه في سوبر، وبالتاكيد مختلف عن طريقه رسم وشه في فيلم دراجون بول سوبر برولي. فالكاركتر ديزاينز هتبقى هي بتاعت سوبر، الاخراج والكادرات هتبقى هي بتاعت سوبر، لكن برسم وبانيميشن محدث شويه. واقرب مثلا ممكن اشبهه واستخدمه ليكو في اللي احنا داخلين عليه دلوقتي ده، هو الريميك بتاع الفيشمان ايلاند اللي اتعمل في وان بيس. فالارت ستايل هيبقى شبيه جدا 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 بالارت ستايل العادي بتاع دراجون بول سوبر، لكن هنحط عليه لمسه نظافه كده والوان وكومبوزيتنج. يعني في مصطلح في الانيميشن وفي الانميات يعني بيبقى اسمه الكومبوزيتنج، فكانه الكومبوزيتنج بتاع دايما. حط ميكس ما بين سوبر وما بين دايما وخلي سوبر هو السائد، هيطلع لك اللي احنا هناخده في الريميكس اللي جايه. لكن وعلى النقيض، لو شفنا التريلر بتاع جالاكتيك باترول ارك، خلينا نسميه دايما الارك بتاع مورو. لو شفنا التريلر بتاع مورو هنلاقي ان الكاركتر ديزاين مختلف شويه، ولو شفنا شكل جوكو وفيجيتا وهم واقفين الموضوع قريب جدا، مش فاكر اسمه، شينتاني تقريبا. المهم نفس الديزاينر بتاع دراجون بول سوبر برولي. ونحط تحت دراجون بول سوبر برولي 100 خط، لان انا عن نفسي واحد كنت بحب دايما، لكن برولي وقت ما كان نظيف، لان سبحان الله في الفيلم بتاع برولي برضو كنا بناخد مشاهد خنازيريه جدا جدا جدا، واستخدموا سي جي اي زفت الزفت. وقت ما كانت في حاجه حلوه بتحصل في برولي كانت بتبقى حلوه جدا جدا جدا، وكانت بتبقى يعني انبهار ليفل الالف. والديزاينز بتاعتهم كانت حلوه، يعني رجع لي شويه البراءه بتاعت جوكو اللي كانت موجوده ايام زي، لان سوبر كان مديني بلاها بشع. جوكو كان عبيط، لكن ايام دراجون بول زي جوكو ما كانش عبيط، جوكو كان بريء. وده الفرق الشديد اللي هم بتاع دراجون بول سوبر ما قدرش يفهموا. هم خلوا الموضوع اطفال جدا وقال لك بس جوكو بريء طفل بتاع، بس زي الفل بوظ لك دراجون بول سوبر. اظن ان احنا وي ار ان فور ا تريت، هناخد وجبه دسمه جدا جدا جدا. دراجون بول فانز will be eating good. طيب تاني نقطة ما تكلموش عنها ولا في عنها أي حاجة، بس دي نقطة مهمة جدا بالنسبة لي، أنا عايز أتكلم عنها جدا ومهمة بالنسبة لي في الفرجة على الأنمي، وهي الأستاذ. أستاذ دراجون بول دايما ما كانتش حلوة إطلاقا، ما عجبتنيش، ما شدتنيش. الأستاذ بتاع دراجون بول زد كانت خرافية، توب نوتش. This is دراجون بول، دي الروح بتاع دراجون بول.
بعد سنين وسنين نلاقي وان بيس محافظ على الاستاذ بتاعته وبيجدد كل فتره والتانيه، وبرضه هنبص لكونان هنلاقيه محافظ على الاستاذ بتاعته وبيجدد كل فتره والتانيه، استاذ بتختفي واستاذ جديده بتضاف لكنه نفس الايحاء. لكن دراجون بول زد كان كومبوزر وموسيقى معينه، دراجون بول كاي كومبوزر وموسيقى تانيه، دراجون بول كاي ذا فاينل تشابترز والارك بتاع بو كومبوزر وموسيقى تانية، وهو نفس الكومبوزر والموسيقى بتاعت دراجون بول سوبر والافلام طبعا وتكمله لدراجون بول سوبر برولي. نرجع على دراجون بول دايما، لا موسيقى مختلفه خالص. دراجون بول سوبر هيروز او سوبر دراجون بول هيروز موسيقى تانية. دراجون بول سوبر هيرو موسيقى مختلفه. فانا بالنسبه لي لازم يجمعوا شتات امرهم ويعملوا لك ديفينيتيف سكور وديفينيتيف او اس تي للسلسله. انا بالنسبه لي السكور والاو اس تي اللي تستحق ان احنا نكمل معاها من هنا ورايح هي طبعا انا بفضل السكور بتاع شونسكي كيكوتشي اللي هو بتاع زد دراجون بول زد. لكن انا شايف مع الرسم الجديد ومع التطور انا عاجبني جدا النوريهيتو سوميتومو. تمام، انا عاجبني جدا اللي نوريهيتو سوميتومو عمله في دراجون بول سوبر، وحاسس ان هو دي المزيكا اللي لايقه على دراجون بول الجديد. يمكن المزيكا بتاعت سوميتومو ما كانتش لايقه على الارك بتاع بو في دراجون بول كاي، لكن بدايه من الافلام وبعد كده دراجون بول سوبر كله، وخصوصا بقى من اول الارك بتاع بلاك للتورنمنت اوف باور، الراجل ده كان بيعمل استاذ عظيمه جدا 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 وبيجسد دراجون بول فعلا زيه زي شونسكي كيكوتشي. فسيبوا كيكوتشي للرسم القديم بتاع زد وهاتوا لنا سوميتومو والسكور بتاعه للموسيقى بتاعه الانيميت يعني الانمي الجديد والريميك الجديد والارك الجديد بتاع مورو. طيب وثالث حاجه معانا هنا والنقطه المهمه جدا واللي اغلب الناس كلها مستنيها تعرفها هي البروجكتس المقترحه والتاكيدات والتسريبات. لكن خلي بالكم من التسريبات شبه مؤكده او من ليكرز موثوقين، ودايما لما هنا في القناه ومن هنا ورايح لما هنتكلم عن تسريبات خدوها دايما وانتم متحفظين مش مؤكده، وممكن الاخبار تطلع مزيفه لكن الليكرز يعني تراستد قوي في الكوميونتي. فاحنا عندنا الاخبار المؤكده هم عملين، اكدوا لنا دراجون بول سوبر بيرس واكدوا لنا الارك بتاع مورو. دراجون بول سوبر بيرس هيبقى اعاده انتاج وكومبوزيتنج وانيميشن لدراجون بول سوبر على الحلقات. طيب انا بالنسبه لي ده كان ممكن ما يبقاش له اي لازمه الا حاجتين. لو انت هتبقى قريب من المانجا وهتعدل، اصل انت عندك فيلم وعندك انمي تمام، ايه لازمه ان انت تعيده للمره الثالثه؟ تحمس الناس حلو، مش كفايه انت اوريدي خلاص عندك تريلر يحمس الناس جدا جدا جدا، لكن لو تحمس الناس بس مش كفايه. فما كانش ابدا هيبقى ليه لازمه الا بحاجتين، والحاجتين دول تم تاكيدهم في التسريبات بالمناسبه. حاجه منهم تم تاكيدها والحاجه الثانيه لا. اول حاجه ان انت تربط لي دراجون بول دايما في القصه، يعني تفهمني السوبر ساين 4 موقفه ايه، لان انت لو تم ذكر السوبر ساين 4 خلاص يبقى احنا عارفين الكرونولوجيكال اوردر بتاع دراجون بول زد، دراجون بول دايما، وبعد كده دراجون بول سوبر. تمام، ويفهمك هو ما استخدمش السوبر ساين 4 ليه في المانجا والقصص دي كلها. تمام، يقول لك مثلا ان هو مش هيقدر يستعمل السوبر ساين 4 بره الديمون رين، يديك سبب. لكن لو ما تمش ذكر دراجون بول دايما يبقى احنا عندنا كده يا باشا 3 كونتينيوتيز في دراجون بول زد، دراجون بول جي تي يركن على جنب، دراجون بول زد، دراجون بول دايما واركنهم على جنب، دراجون بول زد ودراجون بول سوبر، ودينا مكملين مع دراجون بول سوبر. فانا شايف ان دي اهم حاجه واللازمه الكبيره جدا جدا لدراجون بول سوبر بيرس، لازم يعرفك موقف دايما فين. تاني حاجه ودي بقى اللي شبه مؤكده من الليكرز والحاجات الموثوقين، وهو انه هيقتبس من المانجا، هيقتبس احداث من المانجا ويحطوا تحت المانجا 1000 خط. طيب المانجاكا تويوتارو والانمي يعني واستوديو توي انيميشن، تمام، فالاثنين دول شغالين بحاجات مختلفه تماما. عندك تورياما في النص، عندك تورياما في النص بيدي لك كي بلوتس، اللي هو انا عايز ابدا من الحته دي للنقطه دي، اتفضل يا تويوتارو، اتفضل يا مانجاكا، واتفضل يا استوديو انمي. تمام، فهنشوف مثلا احداث متشابهه جدا زي ما احنا شفنا في اخر الارك بتاع جوكو بلاك. في الاول في الاخر زينو ساما هو اللي دمر الكون السادس. شفنا في الاخر جوكو بلاك واسمه فريزا
وصاحبنا اندرويد 17 وجوكو ضد جيرين، وتمام اندرويد 17 هو اللي كسب، يونيفرسز بتتدمر. لكن الان بتوين كله كان بجايد لاينز مختلفه تماما، كل واحد سلك طريق مختلف. الانمي سلك طريق والمانجا سلك الطريق، والاثنين تقابلوا في الاخر في نقط معينه، لكن في ديتيلز كتير قوي ما كانتش باينه. وانا بفضل ايه يا تيفو سيمباي؟ المانجا بلا شك. حتى التورنمنت اوف باور اللي كان فيه مشاهد قويه قوي وفخمه جدا، المانجا ديدت واي بيتر. فانا عشان كده بفضل النهج اللي هم ينتهجوه وياخدوا لك المانجا وسكه المانجا بس. طيب يا تيفو سيمباي، عدد الحلقات هيبقى قد ايه؟ دراجون بول سوبر بيروس تم التصريح او تسريب تاني ان هو هيبقى في حدود 6 حلقات. دي التسريبات الوحيده، انا مش هغيب واتاخر كل ده عشان اجيب لك المعلومه دي بس. تم تسريب انه برضه هيعملوا ريميك للسوبر كله. ايوه هيعملوا ريميك، بل بالعكس هم اوريدي في مرحله الانتاج للريميك بتاع بيرس، وفي مرحله الانتاج للريميك للارك بتاع فريزا برضه هيبقى في حدود 6 حلقات. فانت عندك دلوقتي بيرس 6 حلقات، فريزا 6 حلقات، يونيفرس 6 ارك، الارك بتاع هيت وفروست والعالمين المسابقه اللي اتعملت دي والسوبر دراجون بولز هيبقى في حدود 8 ل 10 حلقات تقريبا. خلوني اتاكد لكم من التسريبات بالظبط وهحط لكم يعني لو كان في معلومه مختلفه هحطها لكم على الشاشه هنا. اما بالنسبه لتسريبات عدد الحلقات بتاعه الارك بتاع بلاك وفيتشر ترانكس والارك بتاع التورنمنت اوف باور، فده يعني مش مؤكده. فخلينا نقول ان العدد الحلقات ذات نفسه مش مؤكد، لكن تم تسريب وتم تاكيد تقريبا ان هم شغالين على ريميكس للانمي كله. لكن اهم ميزه للريميك ده وهو المانجا. للي قرأ المانجا هيعرف ان السوبر ساين جاد لا ليه استخدامات اكتر من كده بكتير. في فورمز بقى، مش هحرق للي ما قرأش المانجا عشان لو هيتعمل ريميك فعلا، يعني لو التسريبات دي طلعت فعلا حاجات حقيقيه وهنشوف دراجون بول سوبر كله تاني، اوكي يعني ام ان ات ومش هحرق من دلوقتي. وممكن ده يبقى ليه فيديو مخصص لوحده، قولوا لي في الكومنتات لو عايزينه نتكلم فيه على الفروقات ما بين دراجون بول سوبر انمي ودراجون بول سوبر مانجا. لكن الشاهد ان احداث المانجا مترابطه اكتر، ليها معاني اكتر، بتدل اكتر وبتمهد اكتر لحاجات هتحصل في الاركات اللي قدام، خصوصا مع ظهور الالترا انستنكت وخصوصا مع دخول الارك الجاي بتاع مورو. هنحتاج جدا المعلومات بتاعت المانجا. طيب يا تيفو سيمباي، مواعيد العرض امتى وتم التاكيد على ايه بالظبط؟ تم التاكيد ان دراجون بول سوبر بيروس الارك بتاع بيروس هيبقى في الخريف بتاع السنه دي، او هم كانوا قايلين فول 2026، فما اعرفش فول ده يعني خريف ولا كان معناه ايه بالظبط. بس الارك بتاع فريزا هيكمل بعديه على طول. فانت عندك دلوقتي 26 هنشوف فيها الارك بتاع بيروس، وهنبدا فيها الارك بتاع فريزا، هنكمله في 27 وهنخش على اليونيفرس 6، وعلى مدار 2027 كلها هنكون بيتعرض لنا الارك بتاع بلاك، وفي اواخر 2027 هنبدا في التورنمنت اوف باور. اوائل 2028 هنكون بنخلص في ارك التورنمنت اوف باور، وفي نص 2028 هنكون بناخد الارك بتاع مورو. طيب هتسالوني موقفك يا تيفو سيمباي ايه من وسط الاخبار والتسريبات دي كلها؟ انا عن نفسي واحد فرحان جدا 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 جدا. لكم ان تتخيلوا ان انا بحب دراجون بول جدا، انا بحب العالم ده قوي قوي قوي، وكل اللي انا شفته بشكل كامل هو بس الارك بتاع فريزا، يعني بمعنى صح اول 100 حلقه من دراجون بول زد او اول 54 حلقه من دراجون بول كاي اللي ياما اتعرضوا. شفت دراجون بول سوبر وقت ما كان بيتعرض بالياباني حلقه بحلقه، بعد كده لما تم عرضه بالدبلجه الانجليش حلقه بحلقه، وبعد كده لما تم عرضه بالدبلجه العربي على سبيس تونجو حلقه بحلقه. انا ال 131 حلقه بتوع دراجون بول سوبر شفتهم 3 مرات. لكن ما شفتش دراجون بول القديم، ما شفتش يعني من اول الاحداث بقى بتاعت فريزا لحد ماجين بو، تمام؟ ما شفتش جي تي، ما شفتش سوبر هيروز او سوبر دراجون بول هيروز. وانا اوريدي في خضم بخلص بس كذا حاجه، بخلص جاتشاكوتا لورد اوف ميستريز عشان في انميات كتير كنت محوشها، وسباي فاميلي وبوكو نو هيرو تمام. ففي اعمال لوكسه اعمال كده انا كنت عايز اخلصها الاول، وبعد كده اخش برواقه على الليسته اللي انا هقول لكم عليها في الفيديو الجاي ان شاء الله. ودراجون بول من اهمها، بل بالمنظر ده هبدا بدراجون بول قبل ما ابدا باي حاجه تانية موجوده في الليسته دي. لكن الحاجه اللي لا في تسريب ولا في اخبار، وحسك فين ودنك منين يا جوحه؟ باشا احنا مش فاضيين، احنا بندبلج بلوي ومسلسل كامن رايدر زيست توابل.
بندبلج اي هراء، هندبلج لك تومبو الجزء ال 17. ايوه احنا هندبلج تومبو. يا سبيس تون، قلت لكم نداء لكل القائمين على سبيس تون، ما تضيعوش الفرصه دي من ايديكم. عندكم هاي كيو، عندكم دراجون بول دايما، عندكم الريميكس بتاع دراجون بول سوبر، وانتوا اوريدي دبلجتوا دراجون بول سوبر. انتوا عندكم الاصوات، عندكم الاشراف، عندكم الاخراج، عندكم الممثلين. يعني رأفت بازو ابهرني في دراجون بول سوبر. الراجل كان بيصرخ بجد. لا اسكريماته مش وحشه. الثمن غالية. زدتها 10 أضعاف. طبعا هو مش شون شيمل على الاطلاق، مش المؤدي بتاع النسخه الانجليش، لكن والله انا بفضل رأفت بازو عن ماساكو نوزاوا. لكن طبعا يعني كان قرفني شويه ايه الطاقه القصوى. كل ده كلام كان اوكي هراء، لكن هم يقدروا يعملوا الاحسن من كده. امكانيات الدوبلاج دلوقتي اللي موجوده، وتقنيات التعديل والحجب الالكتروني والاعداد، يعني دراجون بول سوبر او دراجون بول عموما حصان رابح جدا عند سبيس تون. حصان هي مصممه ترميه في الزباله. احنا مركزين على كونان وبوكويو، مشا والدب، بلوي، كامن رايدر، بوليانا، سالي. كام اون، بوكو هيرو فين؟ ما نعرفش. هاي كيو فين؟ ما نعرفش. دراجون بول دايما فين؟ ما نعرفش. دراجون بول سوبر برولي فين؟ ما نعرفش. طب هل في حاجه هتقولوها لنا او حاجه تخص دبلجه الريميكس بتاع دراجون بول سوبر؟ ما نعرفش. هل توي انيميشن هيتعاون مع سبيس تون لدبلجه الارك بتاع برضه ما نعرفش. ما نعرفش اي حاجه. كام اون، ارجوكم ما تضيعوش الفرصه دي من ايديكم. بس ودي كانت كل حاجه عندي اقولها لكم في الفيديو بتاع النهارده. قولوا لي رايكم في الكومنتات، قولوا لي متحمسين ولا لا، مصدقين الاخبار والتسريبات ولا مش مصدقينها، اتفرجتوا على دراجون بول اصلا ولا لسه، بتحبوا الدبلجه بتاعت دراجون بول على سبيس تون ولا لا. دي كانت كل حاجه عندي اقولها في الفيديو بتاع النهارده. ما تنسوش اللايك، وما تنسوش تشتركوا في القناه، وما تنسوش اهم حاجه لا تجعل مشاهده الانمي تلهيك عن واجبك الديني والدنيوي. ودي كانت كل حاجه عندي اقولها في الفيديو بتاع النهارده. ما تنسوش تقولوا لي رايكم في الكومنتات، واشوفكم في الفيديو الجاي. سلام.